السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصوا، انا الصبح نزلت اشتريت شوية بهارات كانت ناقصاني، ان انا جبت خزين البقوليات، يعني دولاب الخزين. فاشتريت دول كنت ناقصين عندي ورق لورا وكمون وكاكاو، كنت اخدت منه عملت الكيكة، وبعد كده قلت افضي باقي الكيس في البرطمان. بصوا، انا غسلت الحيطان، بس الفيديو بتاع الحيطان اتحذف عندي، مش عارفه ازاي. غسلت الحيطان اللي فوق البوتاجاز، انا ما عنديش شفاط، فبتبقى فيها دهون، فبغسلها كل فتره، يعني كل شهر كل شهرين، لما الاقي الامور زادت يعني عن حدها بشيله. بصوا، ده انا بحاول اشيل فيه الستيكر، علشان مش عايزه احط ستيكر تاني، عايزه احط ستيكر بطريقه تانية. شفت اغلبيه اليوتيوبر بيعملوها، بيلزقوا ببلاستر او ستريتش على الازاز، بدل يعني ما يلزق ويغلبني. فانا كنت بحاول اشيل فيه، وغسلته ونضفته الى حد ما كويس جدا، وقلت هبقى الزق عليه اللزقه من غير ما الزقها نفسها يعني. وبعدين يعني هفضل كل مره زي كده، كل ما اجي اغسله هلاقي بيدوب يعني وبيتقطع. هو ما كانش كده من فتره، كنت بغسل فيه كل شويه وكل شويه بتتشال شويه. هو ما كانش قاعد غير جزء كده على اللي في النص دول. بس بعد ما خلصته بشيله علشان اركنه في الارض لغايه لما اغسل البوتاجاز. وقع مني، اتكسر، وحتى بهدل لي ايدي ورجلي، ملا الدنيا ازاز. بس الحمد لله ان اولادي ما كانوش صاحيين، كانوا نايمين في الوقت ده فما عرفوش يعني. بس والله يعني يلا الحمد لله. انا زعلت في نفس الوقت، قلت خلاص بقى، اكيد دي حاجة كانت هتحصل وربنا جابها في الازاز. بصوا، انا بوريكم اهو بعد ما اتكسر وايدي فيها دم، وعلشان اعاقب نفسي على غبائي قلت والله لا اكمل انا وايدي كده يعني. غسلتها وما حطيتش اي بلاستر ولا بتادين ولا اي مطهر، قلت هكمل بالمرة خلاص. تنظيف، مع ان ايدي كانت بتوجعني جدا، الجو كان ساقعة خالص، فما كملتش قوي يعني. نظفته كده عادي. بس الحتة دي كانت عندي مطرح ما جوزي قبل كده، كنت في بيت ماما قبل ما اولد، رحت اقعد شهر، بقعد انا شهر قبل ما اولد. راح كان بيقلي بطاطس هو واخواته، فراح ولع نسي الطاسة وولعت ودخنت المطبخ خالص وبوظت الدنيا وبهدلت عندي الدنيا خالص. بس الحمد لله يعني مولعش اي خشب ولا اي حاجة، بس بهدلت عندي الدنيا صماد والستيكر اتحرق ولزق من ساعتها. فشلتها، اللي هي الحروف اللي عند التهوية دي الحمد لله اتشالت. بس العين اللي جوه دي مش بتتشال، علشان هي اللي كان عليها الطاسة يوم مولع فيها. الطاسة كانت كلها دهون طبعا، والزيت اللي اتبخر فخلاها تلزق. وانا بعد ولادتي برضو قعدت شهر كمان، فجيت لقيتها مش راضية تطلع خالص يعني. فكان قالوا لي لازم الراجل بتاع تصليح البوتاجازات يجي يعملها لي بشنيور بحاجة زي كده او سكينة. المهم اختي عملتها. انت خلاص بقى، احنا بيجولنا بعد 100 سنة علشان الصعيد والقرى، فمش بيجوا بسهولة. خلاص مش مشكلة، ديني بنضفها ومش مشكلة فكها يعني. بصوا، انا الفرن مش بستعملها خالص خالص، فرن البوتاجاز دي بس بستعملها لو هشوي فراخ او وبس. والطواجن اللي كانت بعملها للمشروع، فكنت بعملها فيها اسهل، بتاخد كتير يعني عن الفرن بتاعت الكهرباء. بس فاتهلكت يعني الاسبوعين دول، فقلت اول باول علشان مش عايزه منظرها يبقى وحش. فكان في ورق من تحت مكان ما بولع، فهمسحه وهنضفها من على الجناب، ما فيهاش حاجات كتير. بس كنت لسه شاويه فراخ فكانت مطرطشه، شلتها يعني. واحيانا والله عشان بخاف عليه يتوسخ بعمل في الفرن اللي على السطح فوق، فرني انا برضو. بصوا، الازاز ده انا بفكه واغسل تحته
بس اليوم ده انا ايدي كانت تعباني وكان ورايا حاجات كتير جدا. انا غسلت الحيطان كتير، وغسلت الحيطة اللي ورا المطبخ الكبير ده، غسلت كل الحيطان اللي هي في حرف اليو ده كله، بس انما اللي على دخلة المطبخ ما غسلتهوش، مش محتاج تنظيف غير ببخاخ يعني، وامسح بفوطة خلاص. بص انا حركتي مش مرتاحة فيها علشان مش متعودة اشتغل بعباية، والعباية كبيرة، ف مغلباني في موضوع زي كده. بص انا كنت غسلت الازاز خلاص ومسحته، ومسحت اللي فوق ده ولمعته، غسلت المفاتيح. المفاتيح دي انا مش بشيلها علشان انا شلت اللي هي بتاعه التايمر و... ومرضيش تركب تاني، فمش بشيلها خالص يعني، بنضفها على كده. بص انا جبت فوطة انضف تاني علشان امسحها، لقيتها برضو بتسيب وبر، فهجيب مناديل في الاخر، مناديل مطبخ، وهمسحها بيها. بص انا كل شوية اكتشف ان في كور كده صغيرة دهون محروقة، فهعملها يعني، هفضل كل شوية اكتشف وهغسل. بصوا الارض كان مازال فيها ازاز صغير، كنت بحس بيشخول كده معايا في الشبشب، بس اليوم ده فعلا كان هدى بالنسبة لي. انا قلت بالمرة بما اني مية بقى بمية هيتغرق المطبخ، فهعمل الاتنين مع بعض. انا كنت ناوية ده يوم وده يوم، بما اني غاسلة السجادة يعني، فخلاص. بصوا الخلطة اللي انا حطاها في الطبق دي خل ومية وبريل ومذيب دهون. مذيب الدهون ده انا بجيبه من بتاع اللي هو الخامات بتاع البريل والحاجات السايبة دي. حلو خالص خالص يعني. انا بجيبه للارض اللي تحت الانبوبة، بيبقى فيها دهون، فبخاف تتكوم كده وتبقى وحشة وما تطلعش خالص يعني. فترة اتكومت عندي، غبت فترة عن البيت، فراح ماما قالت لي عليها بتجيبها، راح اول ما حطيتها بصوا مخليتش ولا دهون. فتلاقوا المطبخ عندي في الارض مفيش ولا حتة فيها دهون، ان على طول بدعكه زي كده بالمكنسة وخلاص، اللي هي المكنسة الخشنة بتاعت السجاد. بصوا انا غسلت دي في الاخر، اكتشفت انها دخلت الازاز من جوه، فهفك تاني الازاز وهمسحه من جوه تاني. بص هو نضيف ان انا عامله له كفر، فبحط الكفر عليه، فالازاز من بره نضيف. بس دي كانت فيها مطرح الفايش اللي خبزته انا وسلفتي، فحمصته فيه، فكان فيه فتافيت كتير على الباب ده. بص هفكها تاني. انتوا لو كنتوا ركزتوا انا وبمسح في البوتاجاز هتلاقوا ان ايدي لسه بتجيب دم. بصوا الحتة دي بقى اللي جنب الانبوبة فيها دهون، فبصوا بمجرد ما بغسلها وبسلكة اللي هي الاستانلس عشان تسهل عليكي، لو عايزة تعملي بالسلك العادي ده تعمليها، بس دي اسهل يعني، مش هتخليكي تاخدي وقت. ان انا كانت الجو ساقع ومش مش فاضية ان انا اسيب المية شوية يعني، ان كان ورايا حاجات كتير تانية فما كنتش فاضية. بصوا نطفت خالص. انا مش دايما بعمل الغسلة بتاعت البوتاجاز دي،
لاني انا مش بشغله اصلا فرن البوتاجاز. بصوا الازاز كان تحت رجلي وكنت قلقانه العبايه اتبلت طرافها فكانت مسقعاني جامد. اليوم ده كان بالنهار دافي خالص وبالليل سقعت جامد. بص انا لزقت اللزقه على الحيطه طبعا بعد ما اتكسر الازاز، مش عارفه اسيبها على كده ولا لا، بس انا قلت خلاص اشتريت اللزقه هحط فين اللزقه يعني. بس ما لزقتش اللزقه كامله، شلت الاطراف بس بتاعتها، طرف من هنا قد مثلث لو واضح لكم. بص على الايد اليمين كده المثلث ده هو ده اللزقه. وبس قلت خلاص استفاد بيها لغايه لما اشيلها واسيبه على كده للحيطه لغايه لما اكلم الشركه ان شاء الله ويجوا يركبوهولي. يلا قدر الله ما شاء فعل. بصوا انا هنضف الرخامه دي علشان خلاص اشيل المفرش ده واحط المفرش اللي انا وريته لكم اللي اشتريته شبيه للي عندي. بصوا دي الرخامه اللي جنب المطبخ، انا حاطه كيس وحط عليه بلاستر علشان الخشب بيتملي دهون، بس صعب جدا لما باجي اشيله. فلزقت الكيس ده الحل الوحيد اللي لقيته ان انا الزقه يعني. ورق الفويل هيبقى مكلف، فقلت لا ألزق بلاستيك علشان هرميه على طول يعني اللي هو الأكياس العادية. بص أنا بمسح المفرش ده علشان هحتاجه بعد كده. المفارش دي أنا مش هسيبها تتوسخ تاني عشان بتغلبني لغاية لما بتنضف، فهحط عليها أنا وبعمل أي حاجة يعني تكون فيها حاجة هتنزل عليها وتلزق. بص انا فرشت الرخامة هناك ونضفت بتاعة التوابل دي وكل حاجة، بس ما وريتكوش الفيديو عشان ما يطولش عليكم ان هو كان ساعة تقريبا، فكان يوم صعب جدا يعني. فانا قلت اجمعه لكم في فيديو واحد يعني مش لازم على كذا فيديو. بصوا دي الرخامة بقى اللي هي البار. انا البخاخ ده حاطه فيه قلتلكوا قبل كده حاطه فيه خل و... وميه وبريل بس. بصوا كان خلص بس لسه ما مسحتش الارض. دي الحيطه بتاعت الرخامه بتاعت البار، فقلت هنضفها كده بس بالبخاخ والاسفنجة. بصوا انا غيرت النظام طبعا على الرخامه الصغيره دي. العلاقات دي حتى بتبقى فيها الفوط اللي انا اشتريتها في المشتريات اللي وريتهولكوا على اول ما بدأت القناه. بس انا كنت غسلاهم هما والكفر بتاع البوتاجاز بس، وهي العلاقه بتاعت الكياس. بصوا ممتازه يعني، انا بمنتج الفيديو دلوقتي بعد ما انا استعملتها، جميله جدا جدا وريحتني جامد يعني. بس اهو المطبخ كده خلص. بصوا ده الفرن لسه منضفتهاش الصراحه، قلت لما اجيب سترس الكل بيشكر فيه في تنظيف الافران فقلت انضفه وبس. بس كده بصوا دي الصالة خلوها كده بالمنظر ده، بس قلت خلاص بقى انا فعلا كنت تعبت قلت هعملها بكرة. دي كانت اول مرة ان انا اسيب الصالة كده. ده تاني يوم انا بوريكم دولاب الخزين بعد ما كملت بقية الحاجة فيه. بصوا انا شلت البرطمانات خالص منه، قلت مكركبين كده حسيت فيه حاجة غلط، نقلتهم في التربو بتاع اللي هو بتاع البصل والحاجات دي يبقوا قريبين مني. بس هجيب الستيكر بتاع المكتوب عليه ملح وكزبرة والدنيا دي هكتب على البرطمانات من فوق علشان اعرف اتلافى يعني البرطمان من غير ما افتح وادور. بس مع اني انا حافظاهم بس برضو لربما انسى يعني. اهو بصوا في درج التربو كف برطمانات كتير واحلى هنا من الداري بدل شكلهم ما كان وحش كده.